وهذه شتي؟ لا، هذه جريمة في كرة القدم الجزائرية، هذه جريمة، هذه جريمة. نتمنى ان شاء الله برب الله يرحم الشوابين، يا زين عامر، يا صحافة، يا انيس رحماني، يا انيس رحماني رئيس المجمع تاع النهار وقنوات الفساد وقنوات صرف المياه، الله يرحم الشوابين. الا باغي ناس يعاودوا تولي لك نسبة المشاهدة كيما بكري، نقول لك وين تروح، ما تجيبش هذاك كيسموه اللي راح يدير test في ستار اكاديمي، ومجد الرومي دارت له كيما قالت له اسمح لنا ما فيكش مواصفات تاع الرجل الكامل. مرا قالتها لك يا سي محمد، وتجي تقصر. انا كون نهضر الحقيقة، راو ما يدخلش الجزائر، انت ما تخليش راو يدخل الجزائر. انت انا نحاوزك، انا نحاوزك بالصبعه، نخرجك تلشق باب الواد يديك البحر، تايا ناكلك. نتوما اللي خسرتوا الجزائر، الاعلام هو اللي خسر الجزائر، الاعلام هو اللي خسر الجزائر، الاعلام هو اللي يشكر ناس فاسدين ومخلي رجاله. اعلام خاطش علاه، لو كان مشي الاعلام، لو كان مشي الثلاثي الامجاد، ثلاثي الامجاد ماجر بوحنيكه وبالشيخ، هذو هما ثلاثي الامجاد. ذاك بالشيخ، ذاك ماجر، ذاك بوحنيكه، بوحنيكه، بوحنيكه. ذيك الغنية تاع لوما الحكومة، لوما الحكومة. نجي نجري هاك نقطع لك راسك، جري جري ما تشوفنيش على بالك كيما نور الدين مرسلي، نجي جري هاك نقطع لك راسك ونروح، ما تشوفني ما يشوفوني. بصح استغفر الله يا ربي، شنو نهضر لكم، والله لا عييت والله العظيم. خاطش علاه رانا في عام وحنا نهضروا، يا ودي حرزوا روحكم يا الشعب، حرزوا روحكم يا ناس، حرزوا روحكم يا ناس، حرزوا. يا ماشي غير البالو، مانيش على البالو برك، يا بزاف صوالح، بزاف صوالح. النوي ايا، وهذو شكون؟ ايا كنت تعاير في راوراوا، يا امشي كنت تقول له رد لي راوراوا شا قال، ايا قول رد لي ماجر شتا قال، او عند الجياح يا دايرينك رابطينك فمك، عاطينك عظم، عاطينك عظم تعاير في الرجالة، خاطش ما عندكمش ضمير. شو يا الشعب الجزائري راهو كاين ناشد في الشعب الجزائري. شوف هاد الناس على جال 4 دورو باعوا الجزائر بالدراهم، باعوا الجزائر بالدراهم. هذا كمال لهوي، هذا نوي كلبي، هذا غانو طاكارا، هذا غانو تاع الزبل poubelle، هذا كيسموه فيسا، هذا عامر، هذا كيسموه واحد غير هنا دار، هذا واحد، هذا كيسموه فانيك، يقولوا معايا بوحنيكه، هذوك الصحافة حرحادي، هذاك بزاف كاع بزاف. هذو باعوا الجزائر باموال باخيسه، باموال باخيسه. هذو عارفين باللي الصح وين راه، خلاو الصح وراحوا طماطاو على الدراهم كي الكلاب. يس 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 يس، كانوا مليا عيطوا لهم يس، جاو يجروا عطاوهم الدراهم، ولاو ينبحوا على مولاهم، ولاو ينبحوا على سيادهم. انا اليوم راني خرجت شكاين في قلبي، وعلاه نقول لكم باللي المقابلة مبيوعه. علاه نقول لكم؟ خاطر الناس كاين اللي يقول لك علاه المقابلة مبيوعه. انا نقول لكم علاه المقابلة مبيوعه. المقابلة مبيوعه خاطر علاه التربص بدون روح، المدرب مع اللعابه ما كاش، خاطر علاه الترجمان طردوه. شفتوا الترجمان؟ كنت نقول لكم الحمد لله يا ربي، شفتوا شكون هو الترجمان؟ المسؤول الاول وزير ما بانش، ما راح عند جوار. انا شفتو نهار المحليين راح عندهم تعشى معاهم، لعب سات سات، حتى لعب سات سات. زاتشي الناس في زومبيا هو يبيع في عبد اللاوي. يعني قلت لكم بلي هادو ناس تجار ما يعرفوش football. هادو زاتشي دار اكاديمية، يجيب ولاد الناس صغار يكبروا يبيعهم normal، ما لا بالوش باين ينجح. المهم انا عندي اكبر عندي وانا نبيعك وصايك، انا ندي دراهم فيك، انا انت راني نربي فيك كالخروف، mais يجي وقت العيد نبيعك. كيسموه ويراه درنا من بعد مازال غادي نوريكم واحد الصوالح غادي ريسانكم يدوروا، يسموه حداد يتصور le 30 اوت، joueur في زامبيا، هو يتصور مع ال joueur تاوعو تاع اريدو، يتصور مع ال joueur تاعو تاع اريدو. ماجر يسني في اريدو، يدير في اشهار اريدو. زاد شيشة طالق مسيرين les managers تاع كيسموهم تاع بارادو، مدان 40,000 اورو في اسبانيا. اكاراس في طعلة يجي يروح عند joueur بولحيا، يهدر معاه ويعطيه المشروع ويبين شتا ولا المشروع تاعو على المدى البعيد ولا المدى القصير. حنايا باش ماجر وكل جابوا تاع المدى خطوة برك، خطوة ضربنا خطوة كلش راح. اي تربحوا. oui اي ماجر هذا ما كان باغي، ماجر راه في 6 سنين رسلته قاطر، هود دير لهم الغنية تاع دقداقه ها اختي ها عينيه، ودراهم الغلة داتهم لاله، دراهم الغلة داتهم لاله. الحاج اخدم وخلى دراهم، جازت شربت الدراهم 150 مليار في 2 mois، 100 مليار و50 مليار، 150 مليار كلاوها. بيتو نهضرو، بيتو نقنعو الناس. علاش رانا نهضرو؟ مانيش نهضر باطل انا راني من مارس، راني من جونفي، من حيت كملت البطولة تاع كاس افريقيا. يا ودي يا ودي يا ودي، لا يقول لك ماجر عنده الحق هو وبالشيخ، وبالشيخ يدير لهم كيما اليوم راني مليح. ايا قول لهم اليوم راني مليح، قول لهم اليوم راني مليح، ايا اهدر قول لهم راني مليح، قول لهم اليوم راني مليح، نشوفك شا تهدر في من بيت حصلوا. على بالك ديك الغولة راحت تاع بكري تاع محرز ما بغاش يلعب، هذيك الغولة هذيك تاع الشاشيه الحمراء، بالك ياكلك الذيب تاع الشاشيه الحمراء، comique رسوم متحركة. انتوما هما تاع الشاشيه الحمراء، نرقدو هكا كاين عقل. كنت نرقد في حجر رما وما تحكي لي، تحك لي في راسي وتحكي لي تقول لي الشاشيه الحمراء جات داتها والذيب كلا جداها وجداها، فاهمني؟ نعقل لها يقول لازمان. يا صاحبي نعرفوكم تاكلوها مرة وصابرين لها، تبغوا تاكلوها مرة. رجاله خدمت عليها وخلاتها حلوة وانتم تدوها بالمروريه. انا نقول لكم تذبحوا الكباش وتصيبوهم مخنزين، خاطر علاه؟ من اين لك هذا؟ تسمع بها؟ علاه نجي نقول لكم باللي المقابلة مبيوعه.